راكم الحباب الزينين؟ مريقله البولو، وين راه مولاها؟ انت هو مولاها. ساوموك مازال؟ 106. عطاوك 106، ماكش بايع؟ ماشي بعيدة بزاف. كيش راهم يقولوا مو trois ans بالك هبطوا وكذا. هما trois ans مش عارفين. انت من قبل جيت تبيعها ولا اول مرة تدخلها؟ اول مرة. 106. الاول كانت فايته 20. كانت فايته ال 20 ودوكا عاودت هبطت على جال الحكاية تاع ال moins trois ans ولا؟ الحكاية تاع داخل ال matériel، كل كي كيخرج لك حكاية او داخل ال matériel او جاي ال matériel، جاي الفياط، البوابر، البحر المتوسطة معمر بالبوابر. قال لك جيج البحر الابيض المتوسط معمر بالبوابر، وحنا جواجنا ولا عمرنا ما شفنا بابور بعيننا. شفنا والو. عمرك شفت بابور؟ شفت. مازال. لا، عمرنا ما مازال. شفنا البابور. شفنا الطوموبيلات غير تاع المجاهدين. بالك مازالوا ما دخلوش. يهبطوا في بالك ما قدرناش نحكموهم. مخرجين مشاكا، مخرجين GMC، مخرجين. ما عرفت. كاين la maison تاع فيات ويركبوا في la maison تاع جاك. هاتنا ال matériel اخويا ونهضروا، عطينا les prix وخليه يطيح، نبيعها ب 40 اخي، نشري ب 40 كي نبيعها ب 40. صح. نشري ب 40. صح. يا خويا ريقلنا السوق بايع ما ونبيع ب 40. الشاري خايف يشري كل وداخل الجديد يهبط عليا السوق. تسمى البائع خايف والشاري خايف. كدي على les marques اللي داخلين الجاك والفياط وكذا، حنا هادو ما نشريوهمش، حنا الجزائريين مش معروفين بالفياط والجاك.